اهلا بيكم في كلام الهام. كتير جدا بيشتكوا من ان هم ما بيعرفوش يفتحوا حوار مع الاشخاص اللي بيقعدوا معاهم لاول مره او في بدايات التعارف يعني، وخصوصا لو كان التعارف ده بغرض خطوبه مثلا. هنا في ناس بتضرب لخمه وما بيعرفوش يتكلموا ولا يقولوا ايه، ونبتدي بقى نسمع من الطرف التاني قصه يو لا دي كوبا قوي ما بتتكلمش ولا بتفتح بقها، او البنت تقول لا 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 ايه ده لخمه خالص، طول القعده قاعد ساكت وقافل بقه وما اتكلمش ولا قال اي حاجه. طبعا التصرف ده بيحط الشخص في صوره مش كويسه قدام الشخص اللي المفروض ان هو عاوز بقى يبهره ويلفت نظره ويخليه ياخد عنه فكره حلوه. في الفيديو ده بقى هقول لكم كذا حيله كده نعملها لما نتحط في موقف زي ده عشان نبان بصوره كويسه ونعرف ازاي نفتح مواضيع مع الشخص اللي قدامنا. كلنا سواء كنا رجالة أو ستات بنحب اللي يمدحنا واللي يقول علينا صفات حلوة كتير هو شايفها فينا. أقصر طريق علشان تبتدي حوار مع الشخص اللي قدامك إن أنت تمدح فيه أي حاجة، حتى ولو كان سلوك بسيط عمله وهو قاعد في وسط القعدة كده. ناخد إحنا طرف الخيط ده ونبتدي نقول إن ده تصرف كان لائق، وإن أنت قد إيه لبق وقد إيه بريليانت إن أنت عملت الخطوة دي والتصرف ده. ومن هنا بيبتدي الحوار وبيبتدي الكلام. تاني حاجة من الحاجات الكتير اللي بتفتح اللي قدامنا بقى في الكلام وتخليه يبتدي يفتح حوارات كتير معانا هي سكة المشاعر. ندخل للشخص ده من سكة المشاعر ونحاول نشارك معاه ونخليه يتكلم عن أي شعور هو مر بيه في حياته، سواء كان شعور فرح أو شعور حزن. هنلاقي ساعتها الشخص اللي كان ساكت وقاعد ومستكين ده ابتدى يتكلم ومحدش عارف يوقفه. كلنا موجود جوانا مخزون كبير من العواطف، مستنيين بس ان حد يفتح كده الباب عشان نطلع كل المخزون ده ونعبر عن نفسنا ونعبر عن احتياجاتنا العاطفية او النفسية في موضوع معين. لو احنا قاعدين احنا الاتنين كده ومش عارفين نفتح اي حوار، الذكي هو اللي يبتدي ياخد طرف الخيط ويحكي مثلا عن موقف معين كان فيه مشاعر معينة حصلت له، حتى ولو كان الموقف ده ان هو ماشي في الشارع مثلا شاف موقف مؤثر، ويبتدي يحكي ايه هو الموقف ده ومشاعره ساعة الموقف ده كانت عاملة ازاي، ويرمي الكرة في ملعب اللي قصاده ويبتدي يسأله ايه الموقف المشابه اللي مر عليه وايه المشاعر المعينة اللي حس بيها في الموقف ده. برضه هنا بتبقى طريقة لطيفة بتخلي اللي قدامنا يتفتح بقى في الكلام ويبتدي يحكي عن موضوع معين ويحكي عن مشاعر كتير مرت عليه في الموقف ده، وممكن يجر المواقف تانية كتير. ما هو الحكاية اتفتحت بقى واحنا ادينا اللي قدامنا طرف الخيط ان هو يتكلم ويفتح مواضيع ويطلع كل المشاعر اللي جواه. تالت حاجة قصص النجاح او الفشل. الحتة دي بتبقى حلوة قوي بالنسبة للرجالة كمان اكتر، يمكن بيحبوا يتكلموا فيها قوي ان احنا بنحكي عن موقف معين بهرنا احنا شخصيا، قصة نجاح شخص معين مثلا، ونبتدي نتكلم عن الشخص ده والصعوبات اللي قابلها لحد ما وصل للنجاح ده. هنا بنحفز الشخص اللي قدامنا ان هو يحكي لنا عن قصة حياته هو بقى والخبرات الكتير اللي مرت عليه، سواء كانت مواقف فيها نجاح ليه وقد ايه الصعوبات اللي قابلها لحد ما وصل للنجاح ده، او حتى الفشل. ساعتها ما بيبقاش عنده اي احراج ان هو يحكي عن مواقف فشل، لان هو مسبق وحكى عن حاجات كتير فيها نجاح ليه. فبالتالي ايه المشكلة في وسط كل النجاحات دي نحكي موقف فيه فشل معين؟ هنا فتحنا سكة حلوة قوي قوي للكلام، وهنلاقي ان الدنيا عدت وممكن الوقت كتير يعدي واحنا بنتكلم في نفس الموضوع، لا زهقنا ولا لقينا الكلام خلص. يبقى هنا حققنا فايدة كبيرة جدا جدا في القعدة اللي احنا قاعدينها. 4. قصة القيم والمبادئ اللي بيؤمن بيها كل شخص منكم، على اعتبار ان كل واحد فينا مختلف عن التاني، وكل واحد فينا ليه خلفية ثقافية مختلفة عن التاني خالص، وبيئة كمان اتربى فيها مختلفة عن التاني. كل واحد لما يبتدي يحكي عن البيئة اللي هو اتربى فيها والحاجات الكتير اللي قابلها وتربى على ايه وايه هي القيم اللي اتربى عليها، هنا بنفتح باب للحوار كبير جدا جدا. لكن لازم يكون في حذر في الحتة دي، لان في مواضيع خلافية وموضوع ان احنا نفتح فيها كلام هيؤدي لنتيجة عكسية تماما، واكيد احنا شفنا كده في مواقف كتير، وخصوصا المواقف اللي بتمر علينا في حياتنا دلوقتي. ما نفتحش تماما كلام عن المواضيع اللي ممكن تعمل خلاف، لا، احنا بنحكي حاجات ممكن تعمل نقط اتفاق، وكل واحد فينا بيبتدي يعرض ثقافته وتربيته والحاجات اللي اتربى عليها واتغرست جواه. احنا بنتكلم واللي قدامنا بيتكلم، وكلام هنا بيبقى رايح وجاي وبيغطي فترة كبيرة جدا من الوقت. هيعدي الوقت علينا من غير ما نحس بأي ملل ولا أي فتور في الكلام. 5. هيجي هنا بقى الحتة بتاعت الألوان، حب الألوان، حب الموسيقى أو نوعية الأفلام. بنتفرج على أفلام عربي لا أفلام أجنبي، إيه نوعية الموسيقى اللي بنحب نسمعها، الكتب اللي بنحب نقراها.
لو احنا يعني لينا في الموضوع ده، او الشخص اللي قدامنا يكون مثقف شوية، نوعية البرامج اللي بنتفرج عليها، كل دي هتفتح كلام كتير جدا، وهنلاقي برضو ان الكلام رايح وجاي كده، والدنيا سهلة جدا في التعامل. لو احنا طبقنا الكام نقطة دي، هنلاقي ان كتير مواضيع اتفتحت قدامنا، وهنلاقي ان فرصة ان حد فينا يقعد ساكت ومش عارف يتكلم او يبتدي الحوار دي انتهت تماما، والحكاية بقت سلسة وسهلة جدا، عكس ما كنا احنا بادئين المقابلة واحنا متخوفين مش عارفين هتنتهي على ايه ولا هتمشي ازاي. وخلينا عارفين ونحط في بالنا ان الشخص العطوف كده الطيوب اللي كلامه حلو وجميل واللي دايما مجامل ده بيخطف القلب، مش محتاج اي مجهود عشان يأثر على الشخص اللي قدامه، هو مجرد بس ما يبين الصفات الحلوة اللي فيه دي ويبتدي يتعامل بالطبيعة بتاعته دي لوحده كده، هنلاقي كده كل القلوب بتتفتح له. ومفروض شوية جرأة في الكلام، والكسوف بقى والخجل والشنا اللي يحمر ده نحاول نسيطر عليها بقدر الامكان عشان تبقى المقابلة ناجحة. واتمنى ان انا كنت فدتكم، واي حاجة قلتها دلوقتي ساعدت اي حد فيكم يبتدي حوار ازاي ويكمله بطريقة صح لحد ما نوصل لنهاية المقابلة. واستناكم في الحلقة الجاية من كلام إلهام.